شوف البنات، واحد المنظر زوين. دابا ملي شعلوا الضواو قدرت نشوف لكم هاد البلاصه. واحد الدنيا خاويه، بقاش تبارك الله. الناس بداو يدخلوا. البلاصة اللي جالسة فيها بعدا انا عامره. شوفوا ديك التريه كيعطيك المنظر من هنا، غزاله تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك ليها في المحل ديالها. بالنسبة لهنا البنات ما نقدرش نشد حقاش الناس كاينين جالسين. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هاني؟ تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله باذن الله. معكم ام زياد. كما تلاحظوا معايا هنا البنات، ان شاء الله غادا شاده الطريق الرباط. غادي نفطروا عند واحد الاخت تما في الرباط، كاينه جهة البحر. حله واحد ال restaurant تما زوينة البنات. قلت علاش لا، اللي ما نبدلوش الجو شوية، ومع مود الدار نيت ما خدامش اليوم، وبغاو نبدلو شوية ديال الجو ديال الدار، ال système ديال الدار، نخرجوا على برا شوية. راكم عارفين الدار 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 شوية تتمل، والوليدات تيبغيو يبدلو حتى هما ال système ديال الدار، ونخرجوا وليداتنا ونبدلو الجو. وها نتوما معايا ان شاء الله نشارك معكم كلشي باذن الله. راكم عارفين تنشارك معكم كاع الحاجة اللي تتفرحني تنشاركو مع البنات. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكملوا هذا الفيديو حتى الاخر، وغادي يعجبكم ان شاء الله هذا الفيديو باذن الله يا ربي. وها نتوما معايا ان شاء الله. شوف هنا فن تبارك الله، عطى واحد المنظر واعر. ان شاء الله غادي نخرجوا غنصوروا لكم هي باش نحطوا الطوموبيل. هانتوما البنات وصلنا عند السيدة اللي قلت لكم عندها restaurant في الرباط، كاينه في la corniche. هانتوما تبان لكم واحد البارطما صغيرة حدا البحر، هذيك هي اللي كاينه بوحدها هنايا، كاينه جات الوسط، كاين واحد البنك الشعبي. ها هو تدوزو عليه هو الاول، وهي في الصف ديالو كتجيو نيشان. هذا هو المحل ديالها، هذا هو المحل. تقولوا لهم رشيده يجيبوك حتى لعندها. وها انتم الشارع كاين، هي جات لوسط الشارع، الشارع اللي تيدي ويجيب كاينه في وسطو. قولوا لها رشيده يجيبوك حتى لعندها. هانتم ها هو المحل، انا غندخل نصور لكم المحل. يا بسم الله، هذا هو المحل البنات، ما شاء الله عندها كلشي، داكشي زوين وداكشي انيق تبارك الله، نقية. يلا حلاتو جديد. هنايا لتحت البنات اسمح لي، هانتم هاد البلاصة اللي وريت لكم الدخلة الاولى. ان شاء الله غنكومونديو عندها الفطور، عاد ديك الساعة نمشيو نضربو دويره على حسب ولدي يلعب بما وصلت ان شاء الله الوقت. هانتم الدخلة ديال الباب هي هادي، شوف ما شاء الله على هدا كلشي داكشي زوين. ها البلاصة فين جالسين، حنا جالسين هنايا. ها انتم شوف شي تبارك الله عندها متول زوين انيق داكشي. هاد الكتريه هادي على الدخلة ديال الدروج، طلعه ديال الدروج. هانتوما الفوق هو هذا، عندها الفوق غادي نطلع نشوفو حتى هو ان شاء الله باذن الله. شفتو كلشي عندك تبارك الله. الله يحفظك، الله يعطيك صحيحتك، الله يعطيك، الله ينورك اخويا. هانتوما هيا السربايه تبارك الله، الله يعمرها سلعه. احسن كاع ديك اللبسه ديال الكيلو ولا زين. نطلع الفوق، نقدر نطلع الفوق. صراحة الله مرات المحل قالت لي خذي راحتك وصوري كلشي اللي بغيتي، خذي راحتك. عرفتي فرحات بينا بحال شي واحد جاي من عائلتها. مرحبا مرحبا مرحبا. وهاديك الساعة باقي ما خديتش اذن من عندها، ما نقدرش نصور عليكم من البداية. راه تعرفت عليها وجلست معاها، عاد ديك الساعة خديت راحتي دابا في التصاور، في كل شيء، في الفيديوهات. نقدر نطلع الفوق. كاين شي واحد، واحد السيدة تدير ال ménage بما سالات، عاد نطلعوا عند الفوق. هانتوما تبارك الله داكشي انيق تبارك الله ما شاء الله. واخا نقولها لكم فمي خاصكم تجيو عندها. والنسبه للثمن البنات انا نقول لكم الثمن، راه الثمن مناسب، ماشي شي ثمن غالي ولا شي حاجة. على البنات لا هادشي اللي كاين اليوم، هادشي اللي تيكون اليوم اللي مطلوبين اليوم، هذوك المعمرين ديال fruits de mer. عرفت، هادو هما الطلب ديال اليوم، حقاش كل نهار اشنو تيحطوا شنو غيوجدوا. هو هذا الطلب ديال اليوم. ونسبه للاثمنه البنات راه مناسب، داكشي ما غاليش بزاف. صراحة الله عجبني المحل. بابا الشاجر جبته. الحمد لله ربي حقق لي احلامي الحمد لله. زعما الانسان لا كان ناوي شي حاجة وقلبه كبير عند الله سبحانه وتعالى، وحق الله العظيم تتحقق ديك احلامك اللي بغيتي تتحقق. راه حتى حاجة ما صعيبة في الدنيا البنات، غيكون فلوس في جيبكم كلشي تقضى ان شاء الله، والله معنا فيما مشينا ان شاء الله يا ربي، ويسهل علينا ويسهل على مجموع المسلمين يا رب العالمين باش يحقق كاع اللي تمنى شي حاجة الله يحققها ليها. الله يجعل ربي يفرحنا في الدنيا وفي الاخرة. والنسبه لهاد الاخت اللي تقبلاتنا احسن استقبال، الله يجازيها بخير، حتى هي انسانه طيبة وقلبها ابيض. تنشوف شفتها الطريقة اللي باش استقبلاتني راها ما شاء الله ما شاء الله، راه ماشي الفلوس ويكون شي واحد لاباس عليه راه هو كلشي، لا راه الطموح هو كلشي. وانسان لا كانوا قلبه ايمانه قوي راه كلشي تيبغيوه الناس وكلشي تيحبوه. مولانا هو الاول بعدا وتيحب الناس، الله يجازيها بخير. احسن استقبال بعدا استقبلاتنا زوينة وعجبني الحال، فرحانة عندها وحق الله العظيم تا فرحانة عندها الحمد لله، اللهم لك الحمد. هذا هو السيد اللي تيخدم عندها درويش صراحة الله. يلا تيفرشوا الزرابي حقاش باقي الحال داكشي علاش يلا بداو يفرشوا. شوية غادي نطلع الفوق نوريه لكم حقاش دابا ما حدو النهار كاين تيبان كلشي. يا بسم الله، هانتوما هاد البلاصة قالت لي اللي بغيت تصور فيها تصور فيها، قالتها في الفيديو. الصلايات بالنسبة للناس اللي تيصليو صليو هنا الفوق. شوفوا على المنظر البنات، فن غزال تبارك الله. هذا الدوش، داكشي تبارك الله كلشي نقي كلشي، راه هادشي كيما شفتوه في الكاميرا كيما بصح، راه هادشي تبارك الله نقي. حاشاكم الطواليت ولا باب ولا برا، وديال الرجالة هي هادي. لا يا ربي تالفه، ها انتم ديال الرجالة هي اللي دخلت لها النوبة الاولى، وهذه ديال النساء لا تنسى. ها انتم شوفوا داكشي نقي تبارك الله. تنقول لكم نقي ونعاود نقولها لكم حقاش هادشي عجبني، الفرحة هي اللي خلاتني نهضر. حقاش انسان لا فرح بك والله العظيم الدنيا تتفرح بك، حق الله العظيم. هادشي زوين تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك لها في المحل ديالها. كما تنشوفها تضحك مع ولادها، مع زمانها، ومجمعه مع وليداتها وداك الشيء، كما هي فرحانة ليا. وهادشي تنقولها لكم البنات ماشي حقاش غنبين ليهم دايرة الفيديو عندها، لا، حسيت بها، الاحساس ديالي اللي خلاني نهضر. ودابا ان شاء الله غندخل عندها تقدر توريني داكشي اللي تدير الفوق لداخل كوزينه. هانتوما البوطه صغيرة، بريسه ديال القهوة تبارك الله شحال نقية. واخا تبان. يلا صافي. احنا دابا جالسين ان شاء الله تا نقربوا نخرجوا وعاد نقولوا عليها نكومونديو على الفطور مني توصل الوقت. هي الصراحة قالت لينا جلسوا كاع حتى تفطروا، لما كنتيش تملوا. قلت لها لا، ضروري نجلسوا شوية ونجلسوا نتحركوا بما وصلت الوقت ان شاء الله باذن الله. طلعت تصلي، كاين الصلايه فوق كلشي. كاين فوق كلشي. ها سيدي احمد. احنا دابا البنات جالسين. وليداتنا تيلعبوا، ولدي واحد الاخت جالسة حدانا، بنتها حتى جات تلعب مع ولدي. وها نتوما حنا تنتسناو ان شاء الله بما وصلت الوقت نقدر نمشيو نضربو دويره بما وصلت الوقت ونرجعو ان شاء الله باذن الله. مع الناس دخلوا ما نقدرش نشدهم. كما تلاحظوا معايا هنايا البنات، بالنسبة للفطور حطوا لينا داكشي اللي قسم الله اللي كوموندينا عليه، حطوه لينا، فيه البيض، فيه الحريره، فيه العصير، فيه اتاي، فيه كلشي كلشي. وعلاش ما شديتش لكم اللقطة مزيانه البنات؟ حقاش التليفون تقاضى من la charge وطفاليه. بالنسبة للفطور البنات، كل نهار تيشكلوا الفطور، كل نهار تيحطوا فطور في شكل. لكم هاد البلاصة البنات عاطيه فيها الضو زوين، واحد المنظر زوين. بالنسبة للناس البنات تبارك الله المحل عمر مقدرش نشد. شد لكم الدريه. يا ربي فاش فطرت في حياتي. فهمتي، انا عجبني صراحة الله، عجبني منين تا وانا بادي هاي نتفرج فيك. مرحبا اختي، وعجبني مرحبا، بارك الحال. الله فيك، مرحبا. وقلت هاد السيدة ضروري نزورها. ها انتم اخوتي، حققت جات عندي أحلامي. مسكينه وجات، وما هي ما كتبانش وانا كنبان. انا هاد الفيديو غنلوحو عندي في المنتدى عندي، دخلوا عندها وشجعوها، والله يسهل على كل واحد، والله يجيب تيسير لكل واحد، والله يعاونك اختي، والله يسهل عليك ويخليك وليدات. صحتك اختي، صحتك، بارك الله. تبارك الله الفوق. امين ان يا شاء ربي، الله يا ربي. امين يا ربي، الله ييسر لك العمل يا ربي، ديالك. امين. يلا انت ما بنتيش دابا، يلا. البنات رشيده وبنتها، الله يصلح لي الحال، يصلح لها وليداتها ان شاء الله يا ربي. ولا جيتو عندها ما غاديش ندم، غتمشيو فرحانين. داكشي اللي شفتو في اليوتيوب راه حقيقي، راه داكشي vrai. ما شاء الله عليها، الله يبارك لها في المحل ديالها. هذه هي البنوته ديالها اخرى، الله يصلحها لك، الله يصلح لك وليداتك. شكرا، قبال زوين، الله يرحم والدين، جزاك الله بخير. يلا الله يعاونك. يلا انتم البنات مشينا ان شاء الله، حنا فطرنا كلينا اللي قسم الله. شكرا اخويا، الله يسهل عليك، الله يحفظك.